السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رمضان كريم عليكم وكل سنة وانتم طيبين. النهاردة ان شاء الله هندمس الفول مع بعض. هندمسه بطريقة بسيطة جدا، وزي ما انتم شايفين كده انا جايبة حوالي كيلو من الفول. نقعته في المية زي ما انتم شايفين كده حوالي 5 ساعات. لو عايزة تنقعيه اكتر من كده مفيش مشكلة، في ناس بتنقعه ليلة كاملة يعني، بس 5 ساعات كويسين جدا. بعد كده جبت حوالي مج كده كبير من مجات الشاي العادية، حطيت فيه عدس وغسلته وصفيته كويس، وبعد كده نزلت بيه على الفول. وبعد كده كمان الإضافة التانية كمان عندي الفول المدشوش. نفس الحكاية، نفس المج اللي انا عايرت بيه العدس هعاير بيه برضو الفول المدشوش. يعني مج كده من الفول، اغسليه برضو وصفيه وانزلي بيه برضو على الفول، ونقلب الخليط كده مع بعضه، الفول المدشوش مع الفول العادي والعدس. هنقلبهم مع بعض كده ونسيبهم منقوعين مع بعض حوالي نص ساعة. وعلى بال ما يتنقعوا شويه كده مع بعض، هنجيب حله على النار كده وهتغلي يا دوبك كده. طبعا انت هتعايري بعينيكي الحله اللي هتناسب كيلو الفول اللي انت تقدري ان انت تدمسي فيه. نبدا ان احنا بقى ننزل كده بالفول والعدس والفول المدشوش كده مع بعض. كل الكميه دي هننزل بيها كده في الميه المغليه لحد ما اخلص طبعا كل كميه الفول اللي عندي. وبعد كده قطعت طماطميه 4 كده وحطيتها برضو في الميه المغليه. وكمان جبت بقى معلقة كبيرة كده من الكركم. المعلقة دي على فكرة هي سر اللون الحلو اللي احنا بنشوفه في الفول لما بنشتريه من بره. وكمان كنت عصرة ليمونة نزلت عصير الليمون كده على الفول. على فكرة عصير الليمون هو اللي مش هيخلي الفول بتاعك ان هو يسود ويبقى لونه مش حلو ومش هتحبيه يعني بعد كده. وارفعي بقى الفول على النار، هيقعد يعني يا دوبك يغلي كده اول غلوة على نار عالية، وبعد كده هدي النار جدا، وهيقعد في النار الهادية دي حوالي 5 ساعات. وطبعا كل ما ينشف منك او تحسي ان هو خلاص اتشرب المية بتاعته، زوديه مية مغلية. دي اهم نقطة، ان هو انت زوديه المية المغلية، دي هتساعد ان هو يستوي معاكي بسرعة ويطلع زي الزبدة زي ما انت شايفاه كده. بعد ما خلصنا ال5 ساعات، تعالوا نشوف بقى الفول بتاعنا. ما شاء الله، بصوا ما شاء الله عامل ازاي، ولا حطينا له نشا ولا حطينا له صلصة. بصوا لونه تحفة جدا، اللهم بارك. غير كده متماسك، ولا مية بقى، مش طالع مننا مية كده زي ما احنا بنشوفه. وفي ناس بتحط عليه نشا علشان يعني يتقل معاها، لا هو تقل معانا بسبب الاضافات اللي احنا اضفناها له، يعني عشان طبعا الفول المدشوش والعدس ده خلى القوام بتاع الفول بتاعي تقيل زي ما انتوا شايفين كده. وحبشيه بقى براحتك، عايزة تعمليه بالسجق، عايزة تعمليه سادة كده. انا عملته سادة وحطيت عليه زيت زيتون وشوية ملح وشوية كمون وخلاص كده، كان طعمه تحفة جدا اللهم بارك. دي كانت وصفتنا النهاردة للفول المدمس بكل سهولة. وقلتلك بقى التفاصيل اللي بتخليه طالع حلو ولونه حلو وقوامه تقيل كده. يا ريت ما تنسيناش بقى باللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك الفيديو اللي جاي ان شاء الله. واشوفك على خير، والسلام عليكم.